السلام عليكم أصدقائي أعزائي الطلبة والطالبات الأفاضل والفضليات. ما تنساوش تابوناو وفعلوا جرس الإشعارات وبارطاجيو مع أصحابكم باش تشجعونا باش نستمروا في العطاء وفي الاستمرارية. نعم. أصدقائي الأعزاء، الفيديو السابق خليناها في دوزيام تيوريم دي زومورفيزم كنت ساليتها. هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي نذكر شويه بشي حويجات اللي كنت قلت لكم راه كاين بزاف طلبه حسيت بهم انهم ماشي يفهموني. دونك غادي نحاول نذكر داكشي اللي درت في الفيديو السابق، او لا نعاود نشوف التيوريم ديال الزومورفيزم، حيت دابا الاشياء يمكننا نشوفوها من بزاف ديال الزوايا. حنا قبيلات في الفيديو السابق هضرنا على التيوريم ديال الزومورفيزم، دوزيام تيوريم ديال الزومورفيزم، شفناها من واحد الزاويه تحليليه وبقينا تنحللو هادي ديستانغيو وهادي ديستانغيو لانترسيكسيون ديستانغيو البرودوي وعالم وكذا وكذا. دابا نحاولوا نشوفوها من زاويه اخرى باعتبار داكشي اللي مونطرينا قبيلات، وغادي نحاول نزيد نبين ديك المساله اللي قلت لكم راه بزاف ديال الطلبه حسيت بهم ما يفهمونيش. دابا باعتبار داكشي اللي عندنا تكون عندنا اش انتر كا اي ديستانغي دونكا، وتكون عندنا اش بوان كا. في الفيديو السابق كنت نقول لكم اش بوان كا، اش بوان كا في الفيديو السابق. هاد اش بوان كا هادي ما تنحتاجش بها، ما عندي غرض واش تكون ديستانغي ولا ماشي ديستانغي. اللي تيهمني هو انها تكون سو جروب، تكون سو جروب دو جي. وباش تكون هذه سو جروب دو جي خص جوج د الحوايج يكونوا، وحده فيهم الا كانت راها سو جروب، اما يكون اش ديستانغي دون جي، سي اش ديستانغي دون جي، او لا اش كا est égal à كاش. هادو دو ريزولتا يعني حاولوا مونطريوهم، راه ساهله باش تمونطري بان سي سولمون سي سولمون سي اس ديش اش سي. ما تهمنيش انا ديك سي سولمون سي، المهم الا كانت اش ديستانغي راه اش كا سو جروب، ولا كانت اش كا ايكال كا اش راه اش كا سو جروب دو جي افيك جي بوان. هادي راه جروب، هادي راه جروب. فوالا قلنا انا عندي اش ديستانغي دون جي، نعاود نذكر بها اش ديستانغي دون جي، وعندي اش انتر كا راها حتى هي ديستانغي دون كا. دابا هذيك دوزيام تيوريم دي زومورفيزم انا بغيت نشوفها من واحد الزاويه اخرى. يعني دابا هذا هو الماط خصك كما قلت لكم في الفيديوهات السابقه خصك تبقى تفحصو وتفليه وتبقى تامل فيه مزيان وتحاول تستنبط العبار. حتى هو فيه العبار ديالو بحال الحياه، كما الحياه تعطي لنا عبار حتى الماط يعطي لنا عبار، ويقدروا هاد العبار يكونوا صالحين حتى في الحياه. من بين هاد الاشياء اللي بغيت نناقش هنايا هو اننا واحد النقطه هضرت لكم عليها سي تري امبورطون. لي كلاس موديلو كا اي لي كلاس موديلو اش، حسيت بنادم ما عادش يفهمني هنا. نعاود نهضر على المساله هذه، ومنها غادي اكزيبيو دوزيام تيوريم دي زومورفيزم ديال ديك كلاس موديلو كا وموديلو اش وديك الحاجه. فوالا وتبعوا معايا دابا مزيان وركزوا معايا. هاد الفيديو سي تري امبورطون، سي تري امبورطون بالنسبه للطلبه ديال ستركتور الجبريك اس 4. دابا الا جينا عندنا نحاول نهضر دابا اون جينيرال. الا كانت عندنا جي جروب وعندي اش ديستانغي دون جي و كا ديستانغي دون جي، بجوج بهم ديستانغي. دابا هنايا في هذه الحاله الكا اللي عندي في هذه الحاله راه غير سو جروب، هاد انفيريور ويكال تعني سو جروب. هاد الشرح اللي تنشرح هنا راه اون جينيرال، ما عنده حتى شي علاقه بالتيوريم دو زومورفيزم، تنشرح فيه غير باش نحيد اللبس على ديك المساله ديال موديلو اش موديلو كا موديلو اش فوا كا موديلو باش الانسان ما يبقاش عنده فيها لبس. فوالا دابا لا كلاس دو اكس الا قلت لك هنايا سوا واحد اكس ابارتيان ا جي. دابا ملي تندير انا اكس بار، ملي تندير اكس بار، دابا الا كانت عندي واحد سو جروب ديستانغي مثلا، الا كانت عندي هذه ما عنديش، الا خطيت هذه هي ما عنديش، تنقول اكس بار هو لونسومبل دي زيغريك ابارتيان ا جي. كما قلت لكم راني تنهضر على لا كلاس دو اكس ان ايليمون دو جي ديال الجروب. لونسومبل دي زيغريك ابارتيان ا جي tel que x est en relation avec, comme on dit, RH, avec y. Qu'est-ce que ça veut dire x relation avec y? X relation avec y تتعني بأن x moins 1 y appartient. إلا كنت مغطي هذه عندي هي واحد السو جروب ديستانغي اللي هي اش appartient à h. دابا هنا لوكا، هذا هو لوكا اللي بغيت نناقش. إلا كانت عندي حتى هذه، دونك هنا يمكن لي ندير
يمكن لي ندير عندي جوج ديال الاحتمالات، اما ندير اكس بار هو لونسومبل دي زيغريك تيل كو اكس موان 1 ايغريك ابارتيان اش، او لا ندير هو لونسومبل دي زيغريك تيل كو اكس موان 1 ايغريك ابارتيان كا. الا خدمت بهادي باش هنا تحيد لكم دابا اللوس، اي واحد عنده لوس في ديك موديلو اش موديلو كا هنا غادي يفهمها. الا درت هادي راه موديلو كا، الا درت هادي راه موديلو اش، وزيد كاع حتى شي وحده اخرى مثلا هنا، زيد هنا مثلا تي. الا درت عاوتاني اكس موان زا ايغريك ابارتيان تي راها موديلو تي. دونك هذا هو هذه القصه. دابا هنا هذه المساله هذه هي مثلا الا جيت نهضر على اكس بار في هذه الحاله، في هذه الحاله اكس بار شنو تيساوي؟ اكس بار راه تيساوي اكس اش في هذه الحاله، وفي هذه الحاله شنو تيساوي اكس بار؟ هنا راه اكس بار تيساوي اكس كا. هذه هي حتى هي حسيت بان الاغلبيه ديال الطلبه ما يفهموش على اش اكس بار تيساوي اكس اش. علاش؟ باش تفهمها مزيان تجي هذه هي لونسومبل دي زيغريك تيل ابارتيان جي تيل كو اكس موان زا ايغريك ابارتيان اش. نضرب هنا في اكس ونضرب هنا في اكس، شنو تعطيني؟ ايغريك ابارتيان اكس اش. وشنو هي لونسومبل دي زيغريك ابارتيان جي تيل كو ايغريك ابارتيان اكس اش؟ سي لو اكس اش. فوالا، دونك هي لو اكس اش دو ميم بور اكس كا، دو ميم بور اكس كا. فوالا، نتمنى الفكره تكون وصلت. بحال دابا تكونوا خدامين في زد سيغ ان زد. بحال دابا الا قلت لك انا ان بار، شكون هو ان بار؟ شكون هو ان بار؟ سي لو زد، سي لو زد، سي لو ان زد. بحال دابا الا قلنا دو بار، شنو هي دو بار؟ سي دو زد، سي دو زد. نشوف هذه عندي الشك فيها. مثلا الا درنا خدامين حنا مثلا في زد قلنا لي سو غروب ديستانغي دو زد هما سون لا فورم كازيل، سون دو لا فورم كازيل. فوالا، سون دو لا فورم كازيل. دونك الا هضرت على دو بار، مثلا انا هضرت على دو بار، بحال اللي خديت اكس بار، عندي لا لوا اديتيف. الا هضرت على دو بار، شنو هي دو بار؟ دونك غتكون هي دو بلس زد، دو بلس زد. فوالا، سي دو بلس زد، سي سا لو دو بار، لحقاش عندي لا لوا بلس، سي سا لو دو بار. سي دو بلس وي دو بار، ولكن خصك تقول لي موديلو كوا، تقول لي موديلو كوا، واش موديلو 2 زد ولا موديلو 3 زد ولا موديلو 4 زد، حيت لي سو جروب ديستانغي دو زد هما لي كا زد. دونك ضروري خصك تقول لي موديلو كوا. دو بار موديلو موديلو زد، دو بار موديلو زد هي 2 بلس زد. الا قلت لك دو بار موديلو 2 زد، الا قلت لك دو بار موديلو 2 زد راه هي 2 بلس 2 زد. الا قلت لك دو بار موديلو 3 زد، ديك موديلو 3 زد ولا موديلو 2 زد نديرها الفوق، هذه هي موديلو 3 زد. ايتيغال نكتبها كاع هنا، دو بار لا كلاس دو 2 موديلو 3 زد est égal à 2 plus 3 زد بكل بساطه. هذه الفكره اللي بغيت نوصل. دونك سا ديبون لا لوا، حيت هنا عندي ان لوا بوان، دونك كنخدم باكس بوان اش. هذه راه كاينه بوان، نخدم باكس بوان اش. فوالا، نخدم باكس بوان اش. بالنسبه لهاد المساله هذه ديال لا كلاس دو اكس، قلنا اما تساوي اكس اش او لا تساوي اكس بوان كا او لا تساوي على حسب العدد ديال لي سو جروب ديستانغي اللي عندي. سا ديبون لو جروب ديستانغي اللي عندي. انا قلت لكم دابا غادي نحاول نبسط الى اقصى درجه، غير اللي ما بغاش يفهم اللوس ان شاء الله ما عادش يكون عندكم كاع في المساله هذه، حيت انا حسيت بان الطلبه ديك موديلو اش موديلو كا تيدوخوا فيها. موديلو اش موديلو كا سا ديبون.
فوقاش تنبقى نهضر يعني ديك موديلو بحال اللي تنقولها ودي لا كلاس دي اكس ملي تنكون خدام في كا ديستانغي باعتباري ان كا سو جروب ديستانغي وملي تنقول لا كلاس دو اكس باعتبار ان اش هي سو جروب ديستانغي سا ديبون لي كا. دابا هادشي اللي شرحت لكم اون جينيرال يعني مساله اون جينيرال. دابا غادي نمسح هادشي هذا باش ندخل للزاويه اللي بغيت نشوف فيها. كتبوا هادشي هذا قبل وقفوا الفيديو وكتبوه. اي واحد دابا ان شاء الله مستقبلا يعني كان عنده مشكل في هذا الستركتور الجبريك، حيت انا تندخل التعليقات وتنشوف الطلبه عنده مشكل، ان شاء الله من هنا لقدام ما يلقى فيها مشكل، حيت هذا هو لا باز ديالها. شتي الستركتور الجبريك بازي على دو شوز تري امبورطون. دو شوز تري امبورطون سي لي ريلاسيون ديكيفالونس و لي كلاس ديالهم ضروري، و لي جروب ديستينغي و لي جروب سيكليك. لي جروب سيكليك ماشي شي حاجه، ولكن لي جروب ديستينغي سي تري امبورطون تعرف تلعب بهم مع لي كلاس، تعرف تلعب ما بين لي جروب ديستانغي و لي كلاس. وخلاص لانديز دان جروب دوز ان انسومبل راه عادي ماشي هو لوغدغ ديال او لي كاردينال ديال الجروب كوسيون سي سا. دونك دابا ندخلوا لهاد المساله هادي اللي بغيت نهضروا عليها. قلنا دابا حنا شنو عندنا هنايا؟ عندنا هادي ديستانغي دونكا شحال عندنا ديال لي سو جروب ديستانغي فهاد دوزيام تيورين دو زومورفيزم. عندي دو جروب ديستانغي دو سو جروب ديستانغي. عندي اش انتر كا ديستانغي دونكا وعندي اش ديستانغي دون جي. دونك عندي دو تيب ديال لي كلاس ديكيفالونس. عندي دي كلاس ديكيفالونس موديلو اش انتر كا و دي كلاس ديكيفالونس موديلو اش. فوالا. دونك انا باش نحطكم في السياق باش نعاودو تفهموا مزيان ديك المساله هذه كيفاش دايره، غادي نجيب ديك اش بوان كا. قلنا هادي راه عندنا سو جروب، ما عندنا غرض تكون ديستانغي ولا ما تكونش ديستانغي ما تيهمناش، المهم اللي تيهمنا هي انها سو جروب. اللي تيهمنا هو انها سو جروب، هادشي اللي تيهمنا. كانت ديستانغي ولا ماشي سيكلي ما عندي غرض فيها. هادي راها سو جروب دو جي. فوالا هادي راها سو جروب دو جي. وعندي اش distingué sous-groupe distingué dans G. On dit H sous-groupe distingué dans G. Il est quand H distingué dans G et H inclus dans H.K. Et là, H inclus dans H.K. Et là, je l'ai dit واحد élément H appartient à H. Alors, le élément H sera égal à H fois E fois l'élément l'autre qui s'aoui ou ça appartient à H point K. Donc on a l'inclusion de H inclus dans H point K. H sous-groupe distingué dans G et inclus dans H point K. Donc H sous-groupe de H point K. De H point K. هادي عاوتاني خصنا نفهمها. علاش اش سو جروب دو اش بوان كا؟ راه شرحتها لكم في البدايه ديال الفيديو السابق، كنت كتبتها هنا بالضبط. قلت لكم الا كانت اش سو جروب دو جي، الا كانت اش سو جروب دو جي و انكلي في واحد السو جروب اخرى راها سو جروب ديال ديك السو جروب هادي ايفيدون. والاخرى اللي العكس ديالها درتها بلابسيورد. رجعوا للفيديو السابق وتشوفوها. درتها بلابسيورد وخرجت لي بانها مي با كونتراديكسيون. Donc là, un sous-groupe. Voilà, un sous-groupe de H.K. Ou les quintes H distingué dans G. Et les quintes H distingué dans G, c'est-à-dire quel que soit A appartient à J, à H1-1 inclus dans H. En particulier pour les A appartiennent à H.K. Il est quand vrai que l'inclusion pour tout A appartient à G. Il est vrai particulièrement pour tout A appartient à H.K. Donc il est distingué dans H.K. H est distingué dans H.K. H est distingué dans H.K. Donc quel est quotienté H.K على H. محقين quotienté بها. Voilà. Donc حصلت على أن H
حصلت على ان اش ديستانغي دون اش بوان كا. فوالا حصلت على ان اش ديستانغي دون اش بوان كا. دونك انا الا خديت واحد ليليمون اكس بار، واحد ليليمون اكس بار، دابا هنا شتي هنا الكونستركسيون ديال دوزيام تيوريم دي زومورفيزم، سيتادير الكونستركسيون ديال لي زومورفيزم اونتر ديك جوج ديال لي جروب كوسيون. الا خديت اكس بار ابارتيان اش بوان كا كوسيونتي بار كوا؟ كوسيونتي بار اش. Donc je parle de la classe de x modulo h. Je parle de la classe de x modulo h. La classe de x modulo h. غادي نقول غادي شي واحد يقول لك اودي هاد الاكس فين كاين؟ واش تنتمي ل اش بوان كا؟ واش تنتمي ل... دونك هنا هاد الاكس هذا غادي يكون الاكس هو في الاصل ديالو اكس. هاد الاكس هذا قبل ما ندير له الكلاس، ديالو غادي يكون تينتمي ل اش بوان كا. ضروري قبل ما ندير له الكلاس ديالو، حيت غادي نكون خدام في الجروب، اش بوان كا و السو جروب ديال اش. غادي نسجل دونك غيكون اكس ابارتيان اش بوان كا. هاد اكس بار هو موديلو اش. اكس بار راه موديلو اش لحقاش خدام اش ايتيغال ا اكس اش. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليغاليتي. ايغال ا اكس اش، ايغال ا اكس اش. انا عندي اذا كان اكس بار ايتيغال ا اكس اش، الا عقلتي وبقيت خدام ووصلت بان الاكس بار تساوي اكس كا. الا عقلتيو بان دابا هنا شنو بغيت الفكره اللي بغيت نوصل لكم؟ ان كلاس موديلو اش سي ان كلاس موديلو كا. هذه هي الفكره. يعني الا خديت واحد ان كلاس موديلو اش راه هو كلاس موديلو كا. ان كلاس موديلو كا. ان كلاس موديلو اش هو سي ان كلاس موديلو كا. هذه هي الحاجه اللي خصني نوضحها هنايا، خصني نصورها. ان كلاس موديلو اش هو ان كلاس موديلو كا. كيفاش نوضحيو هذه المساله هذه ديال ان كلاس موديلو اش هو ان كلاس موديلو كا؟ دابا اكس بار ايكال اكس اش، اكس بار ايكال اكس اش. قلنا هاد الاكس هذا غادي يكون ابارتيان هنا. الا كان اكس ابارتيان هنا غادي يكون اكس تساوي واحد بتيطاش فوا كا. غادي يكون تساوي بتيطاش فوا كا. دونك شنو غيكون عندي هنا؟ غادي يكون عندي بتيطاش فوا كا بار. شنو تكون تتساوي لي؟ غتكون تتساوي لي بتيطاش فوا كا مضروبه في اش بوان كا. يعني تنهضر على كلاس دو اكس موديلو اش بوان كا. تنهضر على كلاس دو اكس موديلو اش بوان كا. تنهضر على كلاس دو اكس موديلو اش بوان كا. تنهضر على اكس بار موديلو اش بوان كا. تنهضر على اكس بار موديلو اش بوان كا.
وهذه ها هي إلا لاحظتوا معايا شنو تتساوي؟ هذه شنو تتساوي؟ هذه تتساوي هي اش كا بوان اش غران اش بوان كا. هنا هنايا هنا فين كاين لاستيس كيفاش ندوز. دابا انا شنو جو سوي اون تران ديال انني تنقلب كيفاش ندوز من ان كلاس موديلو اش بوان كا لواحد الكلاس موديلو كا. هي الحاجه دابا اللي خصني نوصل لها، يعني تنقلب كيفاش ندوز من ان كلاس. دابا هاد اكس بار هنايا خديتو ان كلاس موديلو اش بوان كا، بغيت ندوز لان كلاس موديلو كا. دابا هاد اشكا هادي بغض النظر على اش بوان، على الجروب كوسيون اش بوان. هاد الاشكا افيك اش ابارتيان ا اش اي كا ابارتيان ا كا. نسالك دابا الجروب كوسيون اش بوان. ديك الاشكا راه ابارتيان الجي، ولا كانت تنتمي للجي راه محقين نهضر على الكلاس ديالها موديلو اش بوان كا، ولا يمكن نهضر على الكلاس ديالها موديلو كا. يعني في جوج الحالات محقين نهضر على الكلاس ديالها موديلو كا، وعلى الكلاس ديالها موديلو اش بوان كا. دابا هنايا بغيت نهضر انا على الكلاس ديالها، ولكن ندير هنا موديلو كا. بغيت نهضر على الكلاس ديالها وندير هنا موديلو كا. شنو تكون تتساوي؟ غتكون تتساوي هي اش كا فوا كا، اولا موديلو اش. انا اللي بغيت لا بغيت نهضر على الكلاس ديالها موديلو اش، حيت اش هي اللي عندي ديستانغي. ما يمكنليش نهضر على كلاس موديلو كا، حيت كا عندي سولمون سو جروب. هاهي يلاه فقط سو جروب دو جي. الا بغيت نهضر على الكلاس ديالها موديلو اش تندير اش كا فوا اش. قلنا اش ديستانغي، دونك هذه شنو تتساوي؟ هاد ليغاليتي شنو اش ديستانغي دون جي شنو كتعطي لي؟ كتعطي لي هذه تساوي اش كا، وهذه هي قلت لكم راه هي اش. هذه هي اش. علاش؟ لحقاش هي كاينه في اش، دونك راه تساوي اش فوا كا. دونك هنا حصلت على اش فوا كا. دونك هذا راه سيتين كلاس دو كلاس موديلو اش. سي كا بار سي لو كا بار، هذا راه هو الكا بار. حيت اش كا ندير لها بحال هكا كاع باش تبان لكم مزيان، راه هي كا اش، وهذه راه هي كا بار. باش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هنا دزت قبيل كان عندي في الاول ان كلاس موديلو اش بوان كا، هو اكس ابارتيان هنا. دابا هذا هو لو اكس، هذا هو لو اكس بار، في الاخر النتيجه اللي حصلت لها هي اكس بار ايتيكال كا بار. دابا هذا الباغ اللي درت هنا الاكس في هذه الحاله، دابا هذا راه لو اكس، هذا راه درت له لا كلاس ديالو. هذا الاكس هذا راه درت له لا كلاس ديالو موديلو اش. في الاول ملي بديت الخدمه جيت درت له لا كلاس ديالو موديلو اش بوان كا. هنا فاش بديت الخدمه الا لاحظتيو ملي درت له اش بوان كا الموديلو ديالو بقيت واحد هنا. ما صدت كيفاش ندير ندوز للموديلو اش. للموديلو اش. دونك انا باش نهضر على دونك هنايا شنو عندي؟ دونك هنا عندي ان غولاسيون. دابا هنا الكونستريكسيون، هذا هو الكونستريكسيون ديال الدوزيام تيوريم دي زومورفيزم. شنو هو الكونستريكسيون؟ عندي ان غولاسيون الا لاحظتيو هاد اكس فين كاين؟ كاين في اش بوان كا.
وهذا الكا اكس بار ايكال كا بار. دابا ما تشوفش لا كلاس، شوف غير كا. وهذا الكا فين كاين؟ كاين في كا. دابا الا لاحظتيو دابا هادي هذا هو المار. الا لاحظتيو هذاك الاكس اللي كاين في اش بوان كا راه عنده علاقه ما بين الكا اللي كاين في كا. دونك جي ان كوريسبوندونس اونتر لي زيليمون. هنا دابا دونك هنايا خصني نهضر على لا كلاس. دونك الا كوسيونتيت هنا باغ اش عندي ان كوريسبوندونس. دونك عندي ان كوريسبوندونس. يعني الا هضرت هنا على اكس بار، الا هضرت هنا على اكس بار، الا هضرت هنا على اكس كاين في كا، جي ان كوريسبوندونس سورجيكتيف. علاش سورجيكتيف؟ لحقاش ها هو اكس خديتو كيلكونك وملي بقيت تنحلل فيه خرج لي اكس بار هو كا بار. دونك il existe واحد الكا ابارتيان ا كا، il existe واحد الكا ابارتيان ا كا تيل كو اف. هذا هو الاف نسميها. هذه هي لا كوريسبوندونس، هذه هي لا كوريسبوندونس ديال الدوزيام تيوريم دي زومورفيزم. tel que f de x, tel que f de x égale à x bar, égale à f de x. Donc j'ai une correspondance. La correspondance est surjective, mais je par construction. Dans la vidéo ça avec نقول par construction كانت بانت لي بحال اللي تقول par construction، ولكن هي راه فيها خدمه. يعني خصك ضروري دوز من هاد المراحل، من هاد المرحله هذه. هذه الجيستيفيكاسيون ديالها، هذه الجيستيفيكاسيون ديالها علاش. فوالا. دونك لا سيرجيكتيف ولا انجيكتيف. لانجيكتيفيتي راه باينه، راه بيان ديفيني. و انجيكتيف و اومومورفيزم. هاد اف راه اومومورفيزم. اومومورفيزم. علاش اومومورفيزم؟ اومومورفيزم انجيكتيف. وهذه تتعطي لي دو اف اي سيرجيكتيف. علاش؟ حيت خديت واحد اكس بار كيلكونك هنا ولقيت كيتكتب على شكل كبار بحيث كا ابارتيان ا كا عنده ان اونتيسيدون. دونك جي ان سيرجيكسيون اي انجيكسيون او اومومورفيزم. انجيكسيون راه باينه، عطي الا خديتي اكس ايكال ايكغيك، الا كانوا جوج لي زيليمون جوج لي ريبريزونطون تيتساواو حتى لي كلاس ديالهم تيتساواو. امبليك اكس بار ايكال ا ايكغيك بار. الا كان عندي ليكيفالونس هنايا تكون بيان ديفيني. الا بيان ديفينيسيون راه سي فاسيل ا مونطري. نو هذا سي لا بيان ديفينيسيون. دابا اكس بار ايكال ايكغيك بار، اكس ايكال ايكغيك امبليك اكس بار ايكال ايكغيك بار. هذا سي لا بيان ديفينيسيون ديالها. دونك دابا هاد لابليكاسيون اف الحوايج اللي عندي فيها اومومورفيزم. علاش اومومورفيزم هذا؟ حيت علاش اومومورفيزم؟ الا جيت تحسب اف ديال اكس فوا ايكغيك شنو est égal؟ est égal à x fois y le tout bar. هي x bar fois y bar هي f de x fois f de y. هذه راه ساهله ما فيها والو. دونك هاد الاف هذا اللي اكزيبيناه من هنايا، هاد الاف هذا راه اومومورفيزم سورجيكتيف ني با نيسيسيرمون انجيكتيف. دونك عندي ان اومومورفيزم سورجيكتيف. دونك d'après le premier théorème des homomorphismes, K quotienté par K de F est isomorphe à l'image de F lié à H.K quotienté par K. Et enfin, on a l'isomorphisme. Le deuxième théorème d'isomorphisme, c'est le K quotienté par H inter K est isomorphe à H.K quotienté par H. وعلي نكون هضرت على الدوزيام تيوريم ديزومورفيزم بدو فاسون وشفتها من دو فيزيون باش الانسان ما يبقاش عنده غرام ديال اللبس. والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.